الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الرجل أن هناك فأرا يغرق في المنام علام أنه سوف ينتصر على الأعداء في حياته، والله أعلم. رؤية الشخص أنه يقوم بإغراق الفأر في المنام إشارة أنه سوف يتخلص من كل الأمراض والأحزان والأزمات في حياته، والله أعلى وأعلم. رؤية غرق الفأر في المنام تكون إشارة على معرفة سوء النوايا التي تحيط بصاحب الرؤيا، والله أعلم. إذا رأى الشخص غرق الفأر في المنام تكون إشارة على الضرر وسوء الظن للأشخاص الموجودين حوله. قتل الفأر وغرقه في المنام علامة على اتساع الرزق والحصول على المال الوفير، والله أعلم. ضرب الفأر وغرقه في المنام علامة على تخلص صاحب الرؤيا من المشاكل والأزمات في الحياة. غرق الفأر في المنام والله أعلم علامة على تخلص صاحب الرؤيا من الأعداء والانتصار عليهم، والله أعلى وأعلم. رؤية الإمساك بالفأر في المنام والله أعلم علامة على سعي الرأي والاجتهاد إلى وصول إلى أحلامه بشكل كبير. رؤية الشخص أنه يقوم بالإمساك بالفأر في المنام تكون إشارة على الضرر الذي يأتي له من شخص قريب منه، فعليه الحذر. إمساك الشخص فأرا في المنام علامة على التخلص من العمل وترك الوظيفة، والله أعلم. إذا رأى الشخص أنه يقوم بالإمساك بالفأر في المنام إشارة على ترك العمل بسبب الخلافات، والله أعلم. الإمساك بالفأر في المنام علامة على ظهور امرأة في حياة صاحب الرؤيا في الحقيقة، والله أعلم. إذا رأى الشخص أنه يمسك الفأر من على الأرض علامة على وجود امرأة حقودة وسيئة في حياته، والله أعلى وأعلم. رؤية هجوم الفأر في المنام والله أعلم علامة على الاختفاء من المشاكل والأزمات في الحياة. رؤية هجوم الفأر في المنام تكون إشارة على صلاح الدين والدنيا، والله أعلم. هجوم الفأر في المنام تكون إشارة على مهالك الشخص بسبب أفعاله، والله أعلم. الخوف والجري من الفأر في المنام علامة على الضعف والخوف في الحقيقة، والله أعلم. إذا رأى الرجل أن هناك فأر يهجم عليه في المنام إشارة على التغيرات التي تحدث له، والله أعلم، بسبب الأزمات المادية. رؤية مطاردة الفأر في المنام علامة على خداع امرأة لصاحب الرؤيا. عضة الفأر والخوف منه علامة تحذيرية لصاحب الرؤيا، والله أعلى وأعلم. رؤية الفأر الرمادي تكون إشارة على وجود امرأة سارقة في حياة صاحب الرؤيا. رؤية الفأر الرمادي علامة على زوال النعمة والبركة من حياة صاحب الرؤيا. الفأر الرمادي في المنام علامة على المال الوفير الكثير، ولكن سيتم سرقته من صاحب الرؤيا. الفأر الرمادي على الفراش في المنام علامة على الزوجة الفاسقة السيئة، والله أعلم. رؤية العزباء الفأر الرمادي في المنام علامة على دخول لص في حياتها. الشاب الأعزب الذي يرى الفأر الرمادي في المنام علامة على وجود امرأة فاسقة في حياته. رؤية المرأة الحامل الفأر الرمادي علامة على التعب النفسي الذي تعيش فيه بعد الولادة، والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلم وزد وبارك على